أنتجت قصص سنوح الكثير من الأعمال الأدبية التي تستكشف الموضوعات الواردة في العمل من وجهات نظر عديدة. تم تشبيه نطاق وتنوع هذه الأعمال بتحليل هاملت وأعمال أدبية أخرى بارزة. يناقش العلماء سبب فرار سنوحي من مصر، حيث ينسب الغالبية ذعره لتهديد محتمل. الحكاية مليئة بالتلميحات الرمزية، تنظر إلى اسم سنوحي ابن الجميز على أنه يوفر رابطا مهمة في فهم القصة. الجميز هي شجرة حياة مصرية قديمة مرتبطة بحتحور، إله الخصوبة والولادة ورعاية البلدان الأجنبية، والتي تظهر طوال القصة. يقع سنوحي تحت المدار الواقي للقوة الإلهية في شكل الملك أولا الذي يحاول الهروب منه، والملكة وهي تمثل حتحور. عند الفرار من مصر يعبر سنوحي ممرا مائيا مرتبطا بالإلهة ماعد، وهي الإله المعبرة عن الحقيقة والنظام والعدالة. بالقرب من شجرة الجميز آمن المصريين القدماء بالإرادة الحرة المضمنة في قانون ماعد، لكن هذا يسمح مع ذلك للنعمة الإلهية بالعمل داخل ومن خلال الفرد. ويمكن العثور على مثال للعناية الإلهية الشاملة في رحلة سنوحي وعودته إلى وطنه. عدم قدرته على الهروب من مدار قوة الإله ورحمتها، يهتف سنوحي: سواء كنت في محل الإقامة أو كنت في هذا المكان، فأنت الذي يغطي هذه الأفق. اقترح وجود موازاة بين السرد الكتابي ليوسف وقصة سنوحي، فيما ينظر إليه على أنه عناية إلهية. يهرب سنوحي المصري إلى كنعان ويصبح من النخبة الحاكمة، ويحظى بزوجة وعائلة قبل أن يتم لم شمله من عائلته المصرية، فيما ينظر إليه على أنه عناية إلهية. ينقل يوسف الكنعاني إلى مصر حيث يصبح من النخبة الحاكمة أيضا، ويكتسب زوجة وعائلة قبل أن يتم لم شمله مع عائلته الكنعانية. وقد استمدت أوجه الشبه أيضا من نصوص كتابية أخرى كرحلة النبي العبري يونان المحبط من مدار قوة الله. تشبه هرب سنوحي المماثل من الملك. تشبه المعركة بين داود وجالوت، معركته مع منافس عظيم يذبحه بضربة واحدة. ويشبه مثل الابن الضال بعودته إلى وطنه. نشر نجيب محفوظ الكاتب المصري الحائز على جائزة نوبل في عام 1941 قصة بعنوان عودة سنوحي، وترجمها ريمون ستوك في عام 2003 إلى الإنجليزية في مجموعة قصص قصيرة لمحفوظ، وتستند القصة مباشرة على قصة سنوحي، على الرغم من إضافة تفاصيل عن رومانسية ثلاثية الحب لا تظهر في القصة الأصلية. شكلت القصة أيضا جزءا من الإلهام لرواية المصري عام 1945 لميكا فالتري، وفيلم هوليوود عام 1954 بنفس الاسم. وعلى الرغم من أن الأحداث تجري في عهد الأسرة الثامنة عشر، وبالتحديد فترة حكم الفرعون إخناتون، إلا أنه العمل يشمل شخصية بارزة تسمى سنوحي، والذي يفر من مصر في خزة ويعود بعد أن حقق نجاحا ماديا وخلاصا شخصيا في بلاد أجنبية. أشارت إليزابيث بيترز إلى القصة في روايتها ذا فالكون أت ذا بورتال. وألف كاتب الأغاني والمغني الكوبي سيلفيو رودريجيز أغنية بعنوان سنوحي عام 2003 المضمونة في ألبومه A Date with the Angels. استخدمت الكلمات شخصية سنوحي كمجاز للعظمة الفكرية السابقة للشرق الأوسط، وتصور على النقيض من الصراعات والحروب المعاصرة في المنطقة.